مفيش فرح في العالم ما فيهوش اللقطه دي. العروسه بتدي ظهرها للمعازيم وترمي بوكيه الورد لصحباتها، بعدها بتلاقي الدنيا اتملت صويت وصريخ وكل واحده عايزه تلحق تقفش البوكيه. العند لو زاد ساعتها ممكن يبقى فيه اصابات. كل اللي انتوا شايفينه ده ارحم مليون مره من اللي كان بيحصل قبل كده. اللي بيحصل في بوكيه الورد دلوقتي ده هو نفسه اللي كان بيحصل في العروسه زمان. العروسه كانت بتترمي؟ لا، بس العاده دي اصلا احنا واخدينها من اوروبا وتحديدا في العصور الوسطى. كان ساعتها بيفتكروا ان العروسه في اليوم ده بتكون مباركه، فبيبقوا عايزين ياخدوا اي حاجه من اثرها علشان الحظ بتاعها الحلو ده يتنقل ليهم هم كمان. ايه اول حاجه بتيجي قصادهم؟ الفستان. كانوا بيقعدوا يجروا ورا العروسه علشان يقطعوا حتت من الفستان بتاعها وياخدوها معاهم على سبيل البركه. اظن دلوقتي انتوا متخيلين شكل العروسه بعد الفرهده دي كلها بيبقى عامل ازاي. بس مع الوقت بقى فساتين الافراح بقت بتتصمم بشكل جميل جدا، وكمان القماشات بتاعتها كانت غاليه، فالعروسه بتبقى عايزه تحتفظ بفستان الفرح بتاعها، حقها. فطلع بقى فكره البوكيه ده علشان يحافظوا على الفستان وينقذوا العروسه كمان.